السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، ما أقدر أعبر عن ما في ضميري لا بشعر ولا بكلمات في هذا الحفل الكريم الذي بني على البر والتقوى وصلة الرحم مذكورة بالأحاديث القدسية والأحاديث الشريفة عن الرسول صلى الله عليه وسلم. أما بعد، لو كان كل واحد إن أقول فيه قصيدة فهو الله يستحق من هذا الجمع الطيب الذي حضر في هذا المكان الذي هو بداية مراحل وصلة قربى، وهذا لا يخص بني عبس فقط، يخص جميع القبائل العربية، ولها مثل ما لعبس ولعبس مثل ما لها من جميع القبائل من مكارم الأخلاق وقبول الإسلام. وهذه خصائص العرب في الجزيرة. وعندما جاء النبي صلى الله عليه وسلم فأقر العادات الطيبة ونزع العادات الخبيثة. أما بعد، القصيد واجد، وفي هذه المناسبة يمكن حوالي 10 دقائق لي أنا قبل أن أعلن بها، وصادفت إني لو قلتها في هذه المناسبة لقلتم قالها حديثا، وهي قبل بعضها قبل 30 عام. فيه مقطع من قصيدة أقول: بني رشيد أحرار جيل بثر جيل، عز الصديق ولطم خشم المعادي، ومن حظ الدنيا وتاريخ قابيل النصر بالجمعة وقد حسناتي. من حظ الدنيا من عصرنا الحالي لعصر قابيل، والنصر بالجمعة وقد حسناتي. والله ذكر في محكمة الكتب تنزيل أولى لك أولى يوم التنازي، وانك تفرق في كل البحثي الجل والبغضة ونقل الحكاية. هذه من قصيدة قديمة لو كان اني عادها قبل 30 عام والله. اما عندي ترحيبية قبل القصيدة واستميحكم عذرا، وادري من الوقت ضيق وانا جودت تمامكم، والله لو اقول حرف واحد انه يسرني ويشغلني. اما ترحيبية اقول: هلا يا مرحبا ترحيب تكشف كما القنديل، تعم الحفل وضيوفه ومن زاره نحييبه، يقدمها بلادي والبلادي من حمول الخير، الشيوخ حملوا لكم 80,000 ترحيب. يقدمها بلادي والبلادي من حمول الخير، الشيوخ حملوا صراحة أمان، الشيوخ حملوا لكم 80,000 ترحيبة. هلا بحفاد عبس ومرحبا في كل يوم وليل، مقابيس الوضع ستر العذابة منبع الطيبة. هلا بحفاد عبس ولا توقفوني لو انبعد، هلا بحفاد عبس ومرحبا في كل يوم وليل، مقابيس الوضع ستر العذابة منبع الطيبة. حللتم مرحبا في موطن أهل المجد والتفضيل، كويت المجد عز المجد تصبح بهم تمثيلا. حللتم مرحبا في موطن أهل المجد والتفضيل، كويت المجد عز المجد تصبح به وتمثيله رعاه الله تحت حكم الأمير الفارس الحلحيل صباح
ثم الأمير الفارس العلعيل صباح الأحمد الجابر يطيب الشعب من طيبة، وملكنا خادم البيتين وصاف مثل نجم سهيل نجل عبد العزيز اللي عقيدات المغاربة لها الطاعة علينا والوفاء والقدر والتجليل مليك المملكة بالعدل والحكمة المريبة، ووفانا للوطن وشيوخنا جيل ذو جيل. اليوم انه دعانا القايد نلبي مطالبه، نعم ولا مواقف ثابته ما تقبل التحويل، اهل نخوه واهل صدوه فلا شكه ولا ريبه. نعم ولا مواقف ثابته ما تقبل التحويل، اهل نخوه واهل صدوه فلا شكه ولا ريبه. وصلت حسن الجوار مكمله بالنص وتفصيل وكرم للضيف، دام الضيف بضيافه معازيبه. وصفت حسن الجوار مكمله بالنص وتفصيل وكرم للضيف، دام الضيف بضيافه معازيبه. ولنا قوه رشيدي، والرشيدي ما يحب الميل، ولا عمر الرشيدي دار بأصحابه وغريبه. ولنا قوة رشيدي، والرشيدي ما يحب الميل، ولا عمر الرشيدي دار برفاقه وصاحبه. على صدق النوايا والوفاء كلف المشاعر كريم، أضرب لي مثل والشعر ياتي في مواجيبه. جزا الله فاعلين الخير خير وزادهم تنفيذ، رجال يجمعون عقب الطلاب والخير. على صدق النوايا والوفاء كلف المشاعر خير، أضرب لي مثل والشعر ياتي في مواجيبه. جزا الله فاعلين الخير خير وزادهم تنفيذ، رجال جمعونا عقب طول الياس والغيبه. نعم لمنظمة عبس بثوابت محكمة التنزيل، وصلت الرحم من القربى نبي الله وصيبه. قبائل العبس من بحر الخليج الحوض وادي النيل، نسبهم ما يغيرها الدمار ولا حراقيبه. على مر السنين قوة من الكفة فلا تبديل، وسيمة عبس كفة عبس رمز العز والهيبة. أقول الصور على مر العصور قوة من الكفة فلا تبديل، وسيمة عبس كفة عبس رمز العز والهيبة. أقول الصور في كل القبائل من عصر كافية، هذا المعروف والعرفان والمكيال توفيبه، حصائلهم حميدة الكرم والفعل والتمثيل، وكل ذو ستر الوجه ما يملك الوحيدة. حصائلهم حميدة الكرم والفعل والتمثيل، وكل دون ستر الوجه ما يملك يضحي به. وانا شاعر ومثل لابدي بالشعر من يبغيه، اعرف السلم والتاريخ والشعر وهناديبه. ابن مجد وشعر وقضاء وسيوف ومكان اصيل، اعد اللي علي يولي والبرهان ناديبه. وقدمها ختام المسك التكبير والتهليل، وصلواتي على روح الرسول اللي سكن طيبه حلا تحت عبس، ومرحبا في كل يوم وليل مقابي سلوها ستر العذارى منبع الطيب.